يقول يوم من الايام هذا خير وادمي يقولون له ابو حطاب. ابو حطاب ادمي وخير وسداد عازه ويقضي شغل وشيخ، الزعلانه يرضيها، المتعارك يصالحه هو واخوه الى اخره. بس ابو حطاب عنده مشكله يعاني من عندها، وهي جاره. جاره عنده ديش. هذا الديش يوميا يقعد من 5 الصبح لحد 10 يعوعي. وين يعوعي؟ شاءت الصدف الستاره او الحائط اللي يعوعي عليه بصف المضيف مال ابو حطاب. هسه ابو حطاب خير وعنده قوالب بداخله، مو من حقه يطالب ابد الجار، مو من حقه. هذا ما عابر على بيت ابو حطاب، ما عابر حدوده. لا والله يعوع. ما سامع انت عندنا مثل عنده هنا يقول عم كل من يعوع على ستارته، على ستارته، هذا يعوع على ستارته. بس ابو حطاب يعرف الحكي، يعرف الحكي ويوصل الحكي لبكاناته. دق الباب على جيرانه ابو ديش، قال له السلام عليكم جارنا العزيز خويا شلونك؟ قال له هلا بالشيخ ابو حطاب. هلا اخوي الله يساعدك الله يجوي. قال له اخوي اليوم انا عازم روحي عندك. قال له هلا ومية هلا. قال له عنده فصل راح اخلص فصلي وعشاي اليوم عنده. قال له يا مية هلا ذبيحتك موجوده؟ قال له لا والله ما اكل ذبيحه، اريد هذا الديك. لينا بينا اريد هذا الديك. قال له يا باشا عجب؟ قال له والله اشتهيته اشتهيته. قال له عمي حقك ذبيحه؟ قال له احنا غير جيران وما بيناتنا تقيد، انا اروح اشتهتها هي غير مشتهى. قال له الك. راح خلص فصله ابو حطاب وقضى ورجع على اليمن على خطاره، لقى لام مع ماما ولام العرب مالته، قاعد يسولف وياهم ربع ساعه ورا ربع ساعه نمدل السفره. ترخص من عندهم ابو حطاب راح يغسل. هسه من راح يغسل لقى راس الديك مشمور اللي غاد. قال يابا خلصت. قال له ايش قد موتتني والليل ما تخلينا نام. الصبح ويلدة النوم، راح اليوم انام مرتاح. قصيت راسك وشمرته وشويه قعد على رقبتك وفلسها تفلس بالعافيه، شرط الا الرقبه. غسل وكمل. قبل علايم العرب ما يجيبون الصحن مسهم، يعني الصينيه فوقها سهم، لا يحطون الصينيه بلا سهم ويجيبون السهم كامل. الذبيحه هاي يقدمونها قدام من مثلا او الدجاجه او كذا قدام الشيخ وهو يسهم، قدام الضيف مثلا قدام الخطار هو ينصر. هو سوى جابوه يمه خذ الرقبه وقال لهم عمي هذا يمكم. قالوا له شيخ مو المفروض تاخذ الفخذ؟ قال لهم لا انا اريد باعتبار هاي التعوعي وموته قلقني. فلس الرقبه. انا اخوك وهق بيها خياط اللحاف، جابها ذب الرقبه، شال عشاء، صبوا له شاي، تعشى وغسل وصبوا له شاي، وفي امان الله في امان الله، وعبر على هلا راح. قالها ام طيب. قالت لها قالها فرش فراشي اليوم انام مرتاح. اخويا نام. راح يزعجني. نام. وخذتها الغفه وابو طيب يغط ويطلع بالنوم. أذن المؤذن بعد ما مأذن، أذن المؤذن بعد ما مأذن خويا، وهي عوعت زينة. من عوعت الديوشة حط راسه منها ما صارت، حط راسه منها ما صارت، غطى راسه بالمخدة ما رهمت، لف راسه بالعباية ما رهمت. قام من قام فتح الباب مال المضيف ويلقاهن 50 ديك ما شاء الله كلها تعوع على نفس المكان. قال عمي أنا بعد ما أحمل هذا الحكي، هذا لو قاصدني. لا المهم عبر على صاحبه دنيا الصبح، دق الباب عليه على جاره. قال له اهلا خويا ابو حطاب، خاف نسيت سبحتك بالبيت بالبارحه. قال له لا عمي بس انا اريد اسولف لك، انا عمي كنت مزعوج من الديك مالتك وجيت على حيله، ما لي حق اقول لك ميل الديك مني، ولا اقول له لي حق اقول لك لا تخليه عوعي، بس انا جبت عود مرتبه. بس عمي تبين انت عداوه هاي، جيت على حيله شو الديك هذا راح معي 50 ديك صاعده فهمني. صفق ايده جاره قال له حرامات قصرت والله كون قايل لي قبل لا تسوي. قال لي يابا شكو ليش؟ قال له هذا الديك كان واقف على الستاره ما حد يصعد يعوعي، بس هذا كان ماخذ على هاي الديوكه كلها. والله صدق ابد ما حد يعوعي والله صدق ابد. فهسه من مات هذا الديك قال له هاي بعد ما اقدر اكفها الديوكه،
ما سامح هذا يقول لك جد العبر شطين العماره ويا ديك اليعوعي قاص من قاره. طال عمرك هسه ايش قد ديوش عندنا تعوعي، ايش قد دي هسه حتى مو على ستايرها، تعوع على ستاير الناس، على ستاير العرب، سالفت بيها شاهد. فدوا اروح لك الله يعزك ويسلمك. هاي التعوعي لا حسنة الجوار، لا حسنة المعلقة، لا حسنة البيت، وعليكم واجب لازم تقدمونه وتكعون وتردون الجماعة اللي سولفت عليهم وربات سالفت عليهم.